جوجو. نعم ماما. تعالي ابيك. دقيقة. جوجو تعالي بعطيك شيء تحبينه مرة. دقيقة. وش يا ماما؟ جوجو خذي. واو فيدجيت. ايش رايك؟ تجنن. كيف تلعبونها هذه؟ كيف تلعب؟ وريهم. هذه شو تسوي؟ تترفس. توخر التوتر؟ ايه. كيف تلعب؟ مستانسة فيها؟ ايه. وعندي لك مفاجأة ثانية. وش؟ غمض عيونك. فتح يا جوجو. واو فيدجيت حلو احبه. وريهم هذا شلون يستخدم بعد. كذا وكذا وكذا. هذه اللعبة من اسمها فيدجيت، أمي طلبت لي إياها من نون تجنن اسمها فيدجيت. كذا تلعب. وهذا كذا، هذا كذا، هذا كذا، وهذا كذا، وهذا كذا، وهذا تلعب كذا. تخفيض. يلا جوجو هذا بعد. الله هذا احبه ماما، ما توقعتك تطلبيه. هذا الفيدجيت اللي احبه مرة. هذا تلعب كذا، بين اصابعكم تلعب كذا. جنن مرة. اول شيء على شكل اللعبة كذا، تلعب زي المغطيس، تلعب كذا، تلعب كذا بعد، تلعب كذا. تسوين فيها اشكال يعني. ايه حلوة مرة. تنسون اللايك، وإذا تبغون نسوي تسجيلات العيد اكتبوا لنا تحت بالتعليقات. أحبكم، باي.